إن في ذلك لعبرة لمن يخشى أأنتم أشد خلقا أم السماء أأنتم أشد خلقا أم السماء اللهم صل على النبي. كمان والله أأنتم أشد خلقا أم السماء الله يفتح عليك. إن في ذلك لعبرة لمن يخشى أأنتم أشد خلقا أم السماء بناها الله اكبر. الله اكبر. الله يفتح عليك. الله يفتح عليك. الله اكبر. والله العظيم ما تفكر ليه المصحف ده لازم نلف شيء. رفع سمكها فسواها محمد عليك بالطلب كمان انتم اشد خلقا. حتى كده من دين النبي هيقولها لا من دين النبي حل بجيب النبي. إن في ذلك لعبرة لمن يخشى إن في ذلك لعبرة لمن يخشى
رفع سمكها فسواها عرض مستمر ما بطلش خالص على طول. وأغطش ليلها وأخرج ضحاها انت بتقرا الاقدم قارئ في الآلية القرآن الكريم. المصحف خدتنا على خالص والله خدتنا على خالص خالص. اوعى تفوت من على ما تقول لها حد ما هو زي رفع سمكها فسواها رفع سمكها فسواها رفع سمكها فسواها وأغطش ليلها وأخرج ضحاها والأرض بعد ذلك والأرض بعد ذلك والأرض بعد ذلك دحاها أخرج منها ماءها ومرعاها والجبال أرساها متاعا لكم وللأنعام
فإذا جاءت الطامة الكبرى يوم يتذكر الإنسان ما سعى وبرزت الجحيم لمن يرى فأما من طغى وآثر الحياة الدنيا فإن الجحيم هي المأوى وأما من خاف مقام ربه صدق الله العظيم. فاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. كنا في ساحة القرآن القاهرة، تلا علينا من آيات الله البينات فضيلة مولانا الشيخ أحمد أبو المعاطي المقرئ ببلقاس دقالية، قدمتها وسجلتها لكم كبرى الإذاعات الهندسية مع الأضواء الكهربائية لصاحبها الحاج عبد الجواد أحمد إبراهيم بالكردي، تلفون 411. وللسادة المعزيين خالصين العزاء وسعيهم مشكور وسفهم مغفور، والسلام عليكم ورحمة الله، ونترككم في رعاية الله.